انت عراقي من بغداد بس مقيم في اوروبا؟ نعم. زين، صار لك ايش كم سنة في اوروبا؟ 9 سنوات الا شهرين ورجعت. ليش رجعت؟ رجعت اول فقره راح احكي صراحه، بس اكون تنزل كما انا اتكلم. مصورنا خلاص، ها هي. okay، الصراحة انا رجعت، انا سويت لم شمل بلجيكا، okay، برجعتي انباقيت ب 50,000 دولار، اللي هو العراقي اللي 6 سنوات وشهرين ماكل شارب يمي. صديقك؟ الله يكرم صديقي، بس يا حسافه يا حسافه، والله والله يا حسافه يكون اسم صديق. برجعتي انا نظامها يمه، لان احنا عراقيين ما نقعد راحة صراحه. انا اشتغلت شيء رسمي واشتغلت اسود، فالاسود على الرسمي عشت الحمد لله من فضل الله، شلت. قبل 9 سنوات الدولار له قيمة ببغداد، فتقدر تجمع. لا، انا 2016 2017 رجعت. okay.